السلام عليكم، أهلا وسهلا بكم طلبتي الأعزاء، طلبة المرحلة الثالثة في قسم الترجمة في محاضرتنا الجديدة في مادة النحو المقارن. In this lecture, we are still discussing the topic types of sentences, and we have reached part 4 of this topic. After discussing the two main types of questions in Arabic, which are yes-no questions and WH questions, we are left with the third and the last type of major types of questions, which are alternatives or alternative questions. This type of questions is formed by the use of الهمزة and أم. إذن كي نكون ما يسمى alternative question في اللغة العربية نحتاج إلى أداة الاستفهام الهمزة، أو أحيانا نستخدم هل أيضا، ويتبعها أو يتبع استخدام الأداة أم كي نشير إلى وجود عدة خيارات في السؤال. فمثلا أعندك زيد أم عمرو؟ This is called an alternative question in Arabic. أتريد شايا أم قهوة؟ إذن in this type of questions we have some alternatives or some options, and the one who is asked such a type of a question is required to choose one or two of these alternatives. As you see here also in the Holy Quran, we have so many examples of alternative questions. For example, in Surah An-Nur, we have this holy ayah: أفي قلوبهم مرض أم ارتابوا أم يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله. As you can see here, we have used the interrogative particle الهمزة زائدا الأداة أم للدلالة على وجود خيارات في السؤال. Is there in their heart a disease, or are they in doubt, or do they fear that Allah and His Messenger will act wrongfully towards them? So this is an example of an alternative question in Arabic. Now, regarding the types of questions in Arabic, we have in fact two types, or أسلوب الاستفهام في اللغة العربية ينقسم إلى قسمين أو إلى نوعين. أما أن يكون الاستفهام حقيقياً، أي أن المتكلم يطلب من المخاطب أن يجيب عن شيء مجهول، يعني هذا النوع من الاستفهام الذي يكون استفهاماً حقيقياً يتطلب جواباً من يطرح عليه هذا السؤال. فمثلا من قابلته، يفترض أنه من يطرح عليه هذا السؤال أن يجيب إجابة محددة. أو كيف حالك؟ أيضا المخاطب سيجيب عن هذا السؤال، هذا يسمى استفهاما حقيقيا. أما النوع الثاني الذي يسمى استفهاما مجازيا، فهنا المتكلم لا يريد من المخاطب أن يجيب عن شيء مجهول، وإنما يكون الكلام فيه يخرج إلى معاني بلاغية أخرى. أي يستخدم هذا النوع من الاستفهام اللي هو الاستفهام المجازي من أجل إيصال معنى بلاغي معين، لا يحتاج إلى جواب ممن يطرح عليه هذا السؤال. مثلا في القرآن الكريم قوله تعالى: كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم. هنا نلاحظ استخدام اسم الاستفهام كيف، لكن لا يدل على استفهام حقيقي، لأنه هنا ليست جملة استفهامية تتطلب جوابا، وإنما استخدم أسلوب الاستفهام استخداما مجازيا من أجل أن نعبر أو من أجل إيصال معنى بلاغي معين. وهنا طبعا المعنى البلاغي هو تعجب، أي كيف تكفرون، هنا معنى بلاغي يدل على التعجب، فهذا ما يسمى بالاستفهام المجازي. Minor types of questions in Arabic، بالحقيقة الاستفهام حين يخرج من كونه استفهاما حقيقيا إلى استفهام مجازي، هذا ما يقابل الأنواع الثانوية من الجمل الاستفهامية. كما تتذكرون
حين درسنا minor types of questions in English we said that there are two types of minor questions اللي هي exclamatory question السؤال التعجبي و rhetorical question السؤال البلاغي. باللغة العربية لدينا الاستفهام المجازي هو الذي يقوم مقام هذه الأنواع الثانوية من الجمل الاستفهامية، أي أن الاستفهام المجازي باللغة العربية هو اللي يقابله rhetorical questions و exclamatory questions in English. أيضا إذا حين نقول الأغراض البلاغية للاستفهام أو حين نقول الاستفهام المجازي هذا يقابل الماينر تايبس أو هذا اللي راح يقابله باللغة الإنجليزية الماينر تايبس اللي هي الأسئلة التعجبية والأسئلة البلاغية. كما قلنا في الحقيقة أن الاستفهام الحقيقي حين يخرج عن كونه حقيقيا ويصبح استفهاما مجازيا فيكون هنالك غرض أنه إيصال معنى بلاغي محدد. بالحقيقة هنالك معاني بلاغية كثيرة جدا يستخدم من أجلها الاستفهام المجازي. إحدى هذه المعاني البلاغية هو النفي negation. أوكي؟ أي أن نستخدم استفهام مجازي من أجل النفي من أجل إيصال معنى النفي. For example in the Holy Quran in سورة الرحمن هل جزاء الإحسان إلا الإحسان is the reward of goodness aught but goodness. هذا يعني أننا استخدمنا طبعا هنا نلاحظ استخدام حرف الاستفهام هل لكن هنا ليس استفهاما حقيقيا يعني لا يحتاج إلى إجابة. أوكي لماذا؟ لأن الإجابة أصلا تكون واضحة جدا. أوكي فإحنا نقول هل جزاء الإحسان إلا الإحسان المعنى البلاغي هو النفي أي ليس جزاء الإحسان إلا الإحسان. فهذا ما نقصد به حين يخرج الاستفهام من كونه استفهاما حقيقيا ويصبح استفهاما مجازيا من أجل إيصال معنى بلاغي محدد. أيضا في الآية القرآنية الكريمة ومن أصدق من الله حديثا في سورة النساء. This means that the question here is not a real question. ليس استفهام حقيقي. It doesn't need an answer. لا يحتاج إلى إجابة. أوكي وإنما استخدم هذا النوع من الاستفهام الذي هو استفهام مجازي من أجل نفي شيء معين. حين نقول من أصدق من الله حديثا معنى ذلك أنه لا يمكن أن يكون هنالك أحد هو أصدق من الله حديثا. أيضا هنالك أمثلة أخرى في القرآن الكريم ومن يغفر الذنوب إلا الله and who can forgive sins except Allah في سورة آل عمران. أيضا هنا الاستفهام خرج من كونه استفهاما حقيقيا لأنه لا يحتاج إلى جواب وأصبح استفهاما مجازيا يدل على النفي. فحين نقول من يغفر الذنوب إلى الله هذا معناه أنه لا أحد يمكن أن يغفر الذنوب سوى الله سبحانه وتعالى. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. Are those who know equal to those who don't know? Only those endowed with understanding take heed. أيضا هنا نلاحظ استخدام هل حرف الاستفهام هل لكن ليس استفهاما حقيقيا لأن الجواب واضح جدا ولا يحتاج هذا النوع من الاستفهام الذي هو استفهاما مجازيا إلى الإجابة من المخاطب. فحين نقول هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون معنى ذلك أننا نريد أن ننفي هذا الشيء أو هذا الأمر. فمعنى ذلك أنما نقول لا يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. إذن خرج الاستفهام من كونه استفهاما حقيقيا إلى استفهاما مجازيا لغرض التعبير عن النفي. أيضا من المعاني البلاغية الأخرى affirmation أو التأكيد أو الإقرار بشيء معين. عادة في هذا النوع تكون الجملة الأصلية منفية فإحنا استخدمنا إن الجملة منفية لكن المعنى البلاغي منها إنه للتأكيد أو لإقرار شيء معين.
كما تلاحظون في الآية القرآنية الكريمة ألم نشرح لك صدرك. إذن هنا جملة منفية لكن يراد بها الإثبات. أيضا عفوا في الآية القرآنية أليس الله بكاف عبده، نلاحظ هنا أيضا جملة منفية وبدأت بحرف الاستفهام الهمزة ويتبعه أداة الاستفهام أداة النفي ليس، لكن يراد بها التأكيد. أو في سورة الأنعام أليس الله بأعلم بالشاكرين، أيضا استخدام حرف الاستفهام الهمزة ويتبعه أداة النفي ليس، لكن يراد بها الإثبات. إذن معناها أن أكيد أن الله هو أعلم بالشاكرين، فخرج الاستفهام إلى استفهام مجازي يراد به الإثبات. المعنى البلاغي الآخر هو التعجب exclamation، أي أن يخرج الاستفهام الحقيقي إلى استفهام مجازي يعبر عن التعجب. أيضا في الآية القرآنية وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق. إذن استخدام مالي اللي هي تعبر عن الاستفهام، لكن لم يكن هنا استفهاما حقيقيا لا يحتاج إلى جواب، وإنما استخدم للتعبير عن التعجب to show exclamation. Also in this holy ayah كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. أيضا هنا نلاحظ استخدام اسم الاستفهام كيف، لكن لم تستخدم كاستفهاما حقيقيا، وإنما خرجت إلى إيصال معنى بلاغي معين وهو التعجب، أي نحن نتعجب أنه كيف أنتم تكفرون بالله بعد أن كنتم أمواتا وأحياكم، ثم تموتون ثم يعيد إحياءكم ثم إليه ترجعون. فهنا معنى التعجب يكون واضح جدا، أي لدينا هنا استفهاما مجازيا. أيضا في سورة البقرة أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. أيضا استخدم أتأمرون استخدام حرف الاستفهام الهمزة للتعبير عن التعجب. لاحظوا مثلا what do you enjoin men to be good and neglect your own souls while you read the book, have you then no sense. إذن أيضا استخدم هنا الاستفهام بشكل مجازي للتعبير عن التعجب، لإظهار التعجب to show exclamation. Now, after finishing the types of questions in Arabic، بعد أن ناقشنا كل ما يخص أنواع الجمل الاستفهامية في اللغة العربية، وسبق وأن ناقشنا أنواعها باللغة الإنجليزية، نجري الآن مقارنة لأهم أوجه الاختلاف فيما يخص الجمل الاستفهامية بين اللغتين. إذن نبدأ باستعراض أوجه الاختلاف. The following differences hold between English and Arabic questions. هذه هي نقاط الاختلاف المهمة فيما يخص موضوع الجمل الاستفهامية بين اللغتين. Number 1. English question formation involves do support when no auxiliary is present in the statement, except when asking about the subject. This is not found in Arabic. When we have discussed the formation of English questions, we said that there should be an auxiliary verb, okay? And if there is no auxiliary verb in the original sentence, we usually apply the rule which is called do support rule, which means that we use the verb do as an auxiliary verb, and of course we have to use the appropriate form of the verb do, except when we ask about the subject by using the interrogative particle who. فقط حين نسأل باستخدام who
لا نحتاج إلى وجود الفعل المساعد. إذا جئنا إلى اللغة العربية بالمقابل لا وجود لهكذا قاعدة. There's no such rule as do support rule, and the reason because there are no auxiliary verbs in Arabic. ببساطة لا توجد أفعال مساعدة في اللغة العربية، لذلك لا توجد هكذا قاعدة من الأساس. Number 2. Only English question formation involves auxiliary subject inversion except when asking about the subject. In Arabic, the word order is not changed. إذن فيما يخص أيضا تكوين الجمل الاستفهامية في اللغة الإنجليزية دائما لدينا قاعدة لابد من أن نتبعها. This rule is called auxiliary subject inversion rule، أي أن نغير موقع الفاعل وموقع الفعل المساعد بأن يسبق الفعل المساعد الفاعل. هذه قاعدة لابد من تطبيقها حين نريد أن نكون جملة استفهامية في اللغة الإنجليزية، ما عدا إن كان السؤال عن الفاعل باستخدام أداة الاستفهام هو، ففي هذه الحالة لا نطبق هذه القاعدة. أما فيما يخص اللغة العربية بالمقابل لا نحتاج إلى هذه القاعدة من الأساس، والسبب أيضا أنه هو عدم وجود الأفعال المساعدة. There are no auxiliary verbs in Arabic، فإذا لا توجد هكذا قاعدة أصلا. فهذا يدل على أنه ترتيب العناصر في اللغة العربية حين نحولها من جملة خبرية إلى جملة استفهامية لن يتغير، يعني يبقى تسلسل العناصر ثابتا كما هو، اللي هو الفعل ثم الفاعل ثم مثلا المفعول به، مجرد أنه نضيف في بداية الجملة أداة الاستفهام المناسبة، لكن ترتيب العناصر سيبقى ثابت. So word order is not changed when forming a question in Arabic. هذه نقطة مهمة ومن أوجه الاختلاف بين اللغتين. Number 3. English has two types of tags, whereas Arabic has only one fixed structure that expresses the tag. When we have discussed tag questions in English, we said that there are two types of tag questions. If the statement is positive, the tag will be negative, and if the statement is negative, the tag will be positive. Regarding Arabic, we don't have this distinction. We don't have these two types. In fact, in Arabic, we have only one fixed structure that expresses the tag questions. We only have أليس كذلك. This is used as a tag question in Arabic, whether the statement is positive or negative. Number 4. Arabic differs from English in the responses given to negative questions. إذن تختلف اللغة العربية عن اللغة الإنجليزية من ناحية الإجابات التي تعطى في حال كون السؤال منفي. English responses take either of two forms: yes followed by a positive statement, or no followed by a negative statement. فإن كان لدينا سؤال منفي في اللغة الإنجليزية فممكن أن تكون الإجابة عنه بإحدى هاتين الطريقتين: أما أن نستخدم yes ويتبعه جملة مثبتة، أو نستخدم no ويتبعه جملة منفية. أما باللغة العربية بالمقابل حين يكون لدينا سؤالا منفيا، ففي هذه الحالة الإجابة عنه تكون إذا كانت بالإثبات نقول بلى ونزيل النفي. مثلا ألم تقرأ درسك، فإذا كان الجواب بالإثبات نقول بلى قرأته. أما إذا كان الجواب بالنفي فنقول نعم ونكرر النفي، نقول نعم لم أقرأ دروسي for example. إذن دائما اللغة العربية تسمح باستخدام نعم كإجابة بالنفي عن السؤال المنفي، بينما باللغة الإنجليزية لا يمكن إطلاقا أن نستخدم yes كإجابة بالنفي عن السؤال المنفي. فهذه نقطة اختلاف مهمة جدا ينبغي الانتباه إليها.
حين نقارن ما بين السؤال المنفي في اللغتين، أو حين نقارن ما بين الإجابة عن السؤال المنفي بين اللغتين. أرجو الانتباه إلى هذا الاختلاف لأنه بالحقيقة اختلاف مهم جدا. Number 5. English uses how many and how much to ask about count and non-count nouns respectively, while Arabic doesn't make this distinction because كم is used for both. إذن في اللغة الإنجليزية حين نريد أن نستفهم عن الكمية، فإن كانت الكمية معدودة we have to use how many، أما إن كانت الكمية غير معدودة we use how much. بينما باللغة العربية في كلا الحالتين، أي إن كانت الكمية التي نستفهم عنها معدودة أم غير معدودة، في كلا الحالتين نستخدم اسم الاستفهام كم. مثلا how many books did he read؟ هنا استخدمنا how many لأن الاسم هو books اسما معدودا، فحين نترجمها إلى العربية نقول كم كتابا قرأ، إذن استخدمنا كم. أما إن كان السؤال عن كمية غير معدودة how much sugar does she want؟ هنا we are asking about non-count nouns اللي هو sugar، so we have to use how much. لكن باللغة العربية أيضا أكتفي باستخدام اسم الاستفهام كم للسؤال عن الكمية غير المعدودة. أوكي، مثلا نقول كم من الوقت تحتاج لإنهاء العمل، فإذا هنا الوقت هو اسم غير معدود، وأيضا استخدمنا اسم الاستفهام كم للسؤال عن الاسم غير المعدود. فإذا في اللغة الإنجليزية ينبغي أن أحدد من خلال استخدام أداة الاستفهام إن كانت الشيء الذي أستفهم عنه أو الكمية معدودة أم غير معدودة، بينما باللغة العربية لا يوجد هكذا اختلاف، لأنه في كلا الحالتين سأستخدم اسم الاستفهام كم. Number 6. English how many is followed by a plural noun while Arabic كم is followed by a singular noun. أيضا ملاحظة مهمة تخص استخدام how many. نلاحظ when we use how many in English it is always followed by a plural noun، دائما تتبعها اسم في حالة الجمع. How many books do you need؟ إذن how many دائما يتبعها اسم في حالة الجمع books. أما باللغة العربية كم عادة أو دائما يتبعها اسم في حالة المفرد in the singular form. فمثلا how many books do you need؟ نقول كم كتابا تحتاج، فإذا كم يتبعها اسم في حالة المفرد. Number 7. Who is used to ask about the subject and whom to ask about the object. This is regarding English. إذا باللغة الإنجليزية حين نريد أن نستفهم عن الفاعل فنستخدم أداة الاستفهام who، وإن كنا نستفهم عن المفعول به نستخدم أداة الاستفهام whom. أما في اللغة العربية يقابلها اسم استفهام واحد وهو من. إذا من يستخدم للسؤال عن العاقل، وهذا العاقل قد يقوم مقام الفاعل أو يقوم مقام المفعول به. For example, if the question is من جاء، هنا يكون السؤال عن الفاعل، فينبغي أن أستخدم who. I say who came asking about the subject. أما إن كان السؤال من رأيت، فهنا the question will be whom did you see, because we are asking about the object. So we have to be careful when we are using men. We have to know whether this interrogative noun is referring to the subject. That's why we should use who, or if it refers to the object, in this case we have to use whom. So this is again another distinctive or important distinction between the two languages regarding the type of interrogative particle which is used. لابد أن ننتبه إلى هذه الملاحظة، لأن المن تشير إلى الفاعل وإلى المفعول به، فينبغي أن أعرف إن كانت من هنا أو في الجملة الاستفهامية تقوم مقام الفاعل، فبهالحالة إذا أريد أترجمها للغة الإنجليزية ينبغي أن أختار who. أما إن كانت تشير إلى المفعول به
ففي هذه الحالة ينبغي أن أختار أداة الاستفهام whom. فلازم أنتبه أنه موقع من في الجملة الاستفهامية هل تشير إلى الفاعل أم إلى المفعول به. Thank you so much, my dear students, for your attention, and I hope that you find this lecture both interesting and useful to you. And as usual, if you have any questions, please don't hesitate to ask them, and I will be very glad to answer all your questions, because they are very good questions and they are needed to make everything clear to you. Thank you again for your attention, for your attendance, for your good questions and nice comments, and hope to see you soon إن شاء الله. إلى اللقاء جميعا.